راح ابني محمد علي فتح الباب الساعة 11، فوصل الساعة 11 تمام يعني، فتح الباب شم ريحة حريق، ريحة حريق، ففات دغري، يعني واحد بشم هذه ريحة حريق بفوت شوف شوف السبب. فراح دغري وين عند على غرفة النوم تبعها، فطلع لقاها على سريرها ومضروبة والدم، نايمة على جنبها اليمين وضربة هون على جنبها يعني اليسار. طب كان في خلافات شخصية بينه وبين خادمة؟ اطلاقا. صار الخادمة هي جبناها جديد، صار لها 3 اشهر عنا، صار لها شيء 4 5 ايام او 6 7 ايام تقريبا، مريضة، والشباب اخذوها على الدكتور، اولادي يعني انه من منطلق انساني انه هي انسانه، وهي تقول لهم خذوها، اخذوها على الدكتور. مرض نفسي ولا مرض؟ لا لا لا، مرض مثل قريب يعني. اليوم الصبح بفتح الباب بفوت، فات لجوا لا ستة هيك. خبرنا المحامي تبعنا مشان، لانه نحن بهالحالة هي نحن ما بنكون واعيين شو بدنا نساوي. فالمحامي عاد تصرف وحكى مع الاجراءات الجنائية والامنية، واجى قائد الشرطة واجوا هلا تابعوا الكاميرات الحقيقة، فشافوا انه الساعة 6:10 هي طالعه يعني. طب ليش رشحوا انه الخادمة؟ ليش؟ لانه هي اللي ما موجودة بالبيت، وهي اللي طلعت من البيت، وهي اللي عن اذنكم تركت كل فهن ما اللي عم يكتبوه برات شو اسمه ما يعني سمعنا انه عم يكتبوا شيء اتهام. طب حسب الكشف الاولي للطب الشرعي، امتى تمت؟ الصبح الساعة 5. قتلتها الساعة 5 هيك ايه، طالعه من البيت الصبح.